بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فاليوم نحن نبدأ الوحدة الأولى للكتاب الثاني من سلسلة العربية بين يديك. الوحدة الأولى، the first unit. العناية بالصحة. The title is العناية بالصحة. العناية هو مصدر عنا يعني عناية، معناه اهتم يهتم اهتماما، اعتنى يعتني اعتناء. الاهتمام والاعتناء والعناية are used with ba. وضده أهمل يهمل إهمالا. العناية بالصحة. العناية taking care. با of الصحة the health. معنى ذلك taking care of the health. Subtitle is في العسل شفاء. في in العسل honey، شفاء cure. معنى ذلك there is cure in honey. We can translate it as honey has cure. Honey contains cure. في العسل شفاء. في العسل خبر مقدم، شفاء مبتدأ مؤخر. وبعد ذلك نحن نبدأ الحوار الذي جرى بين الشخصين، شخص اسمه حازم وشخص آخر اسمه عامر. حازم يسأل عامر: أمريض أنت؟ The hamza is used like هل to ask yes or no question. مريض جمعه مرضى، ضده سليم. مرض جمع أمراض. أمريض أنت؟ Are you ill? Are you sick? لاحظ وانتبه في هاتين الجملتين: في العسل شفاء، أمريض أنت. في العسل شفاء قدم الخبر وأخر المبتدأ. إذا كان والأصل في المبتدأ أن يكون في البداية وأن يكون معرفة، ولكن إذا كان المبتدأ نكرة مخصصة يكون في البداية، ولكن إذا كان المبتدأ نكرة غير مخصصة معناه لم يخصص بالصفة أو بالإضافة، فيجب أن يكون مؤخرا. إذا كان الخبر جارا ومجرورا أو ظرفا والمبتدأ نكرة غير مخصصة يجب أن يكون المبتدأ مؤخرا والخبر مقدما. وفي هذه الجملة أمريض أنت، هذه الحالة يجوز فيه أن يكون المبتدأ مؤخرا والخبر مقدما. لماذا؟ لأن إذا كان المبتدأ والخبر مسبوقين بالاستفهام يجوز فيه أن يكون الخبر مقدما والمبتدأ مؤخرا. أعتقد فهمنا ذلك. عامر يقول: نعم أشعر بآلام شديدة. شعر يشعر شعورا، معناه أحس يحس إحساسا. آلام شديدة، آلام
pain or ache. شديدة قوية. ضده خفيفة. severe, intense. في بطني. بطن abdomen. We can translate it. أشعر I feel بآلام شديدة severe pains in my abdomen, in my stomach. آلام شديدة. آلام واحده ألم. ألم is مذكر، ولكن أوتي بصفة مفردة مؤنثة. لماذا؟ لأن هناك قاعدة: إذا كان الجمع لغير العاقل يجوز أن يستخدم صفته صفة مؤنثة مفردة. There is a rule: each plural that is not a human being or that does not have aql, that does not have intellect, are considered as feminine, are used like a feminine. لذلك أوتي بصفة مفردة مؤنثة. هل ذهبت إلى الطبيب؟ ذهب يذهب ذهابا، معناه صار يسير سيرا. إلى الطبيب، طبيب جمعه أطباء. هل ذهبت إلى الطبيب؟ Did you go to the doctor? ننظر هناك: شعر يشعر شعورا وذهب يذهب ذهبا are used with a specific preposition. شعر يشعر شعورا استخدم بباء، وذهب استخدم مع إلى. شعور is used, always used with ba, and ذهب is always used with إلى. لا يجوز لنا أن نقول ذهبت المدرسة أو ذهبت المستشفى، ذهبت الطبيب. يجب علينا أن نقول ذهبت إلى الطبيب، ذهبت إلى المدرسة، ذهبت إلى المستشفى. عامر يجيب: لا، لم أذهب إلى الطبيب. I did not go to the doctor. ولم أتناول أي دواء. تناول يتناول تناولا معناه أخذ. أي دواء، دواء جمعه أدوية medicine. I did not take any medicine. انظر هناك: لا ولم. هاتان أداتان من أدوات النفي. Both are tools of the negation. Tools of negations are lam, lan, la, ما، ليس. لم تدخل على المضارع ويؤثر بطريقين: الأول يجعله مجزوما، والثاني ينقل معناه إلى الفعل الماضي، إلى الماضي. This affects in two ways. First, it makes the فعل مضارع مجزوم، والثاني it changes the meaning of the فعل مضارع into the فعل ماضي. لذلك مع كونه فعلا مضارع نترجم في الفعل الماضي، في الماضي. حازم: هل سمعت قصة الصحابي الذي عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم؟
سمع يسمع سماعا. Here. قصة story. جمعه قصص. الصحابي جمعه الصحابة. The companion of Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم. الذي عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم. عالج يعالج معالجة treat. الرسول جمعه رسل. هل سمعت did you hear the story of the Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم الذي who was treated by the Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم, blessing and peace be upon him. عامر لا لم أسمع بها. I did not hear that. انتبه. سمع بها سمع كسة. يعني نستخدم يجوز لنا أن نستخدم سمع مع باء بدون باء. We can use the word سمع with باء كما نحن ننظر في هذه الجملة وبدون باء. مما اشتكى الصحابي مما in actual this is two words من plus ما. أضغم من ما وحذفت ألف. إذا كانت تدخل الحروف الجارة على ما تحذف ألف. مثلا نقول بما ينصحك الطبيب أو عما سألك الأستاذ. قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في كلامه المجيد عما يتساءلون. حازم اشتكى من بطنه. اشتكى يشتكي complain. مما اشتكى الصحابي of what the companion did complain. اشتكى من بطنه. اشتكى من بطنه أي من ألم في بطنه. He complained of, or we can say about, pains in his abdomen or stomach. عامر يسأل وكيف عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم. How did Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم treated him. حازم يقول أمر أخاه أن يسقيه عسلا. أمر يأمر أمرا command order. أخ جمعه إخوة. أن من الحروف الناسبة التي تدخل على المضارع وتجعله منصوبا. عسلا. سقى يسقي سقيا give water or give anything that is used to drink. أمر أخاه أن يسقيه عسلا. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam command his brother أن يسقيه to give him honey. عامر يسأل مرة أخرى وهل شفي. شفاء يشفي شفاء to cure to recover. وقد استخدم هناك المبني للمجهول. This is in passive speech. وهل شفي did he get recovered. Did he get cured. حازم يجيب نعم
بعد أن سقاه 3 مرات, after he gave him 3 times. عامر يسأل متعجبا العسل. سبحان الله, سبحان الله, glory be to Allah. ولكن هذا يستخدم للتعجب, for exclamation. So we can say it is amazing. حازم نعم, العسل honey, قال تعالى فيه شفاء للناس. Honey contains cure for people. عامر سأتناول العسل مثل هذا السحاب. I will take honey like this companion. توجد محلات لبيع العسل في السوق المركزي. هذا الكتاب وهذا كتاب, يوجد فرق بين هاتين الجملتين. هذا الكتاب معناه this book, وهذا كتاب this is a book. هذا موصوف, الكتاب صفة, هذا المبتدأ, كتاب خبر. معنى ذلك إذا كان يستخدم أي كلمة أو أي اسم مع ألف ولام فيكون موصوفا, فيكون صفة لاسم الإشارة, وإذا لم يستخدم فيكون خبرا. حازم يقول توجد محلات لبيع العسل في السوق المركزي. وجد يجد وجودا, to find. محلات واحده محل, shop. لبيع العسل, باع يبيع بيعا, sale. عسل honey. السوق المركزي سوبر ماركت. توجد محلات, shops are found, or we can say there are shops to sell honey in supermarket. عامر يقول سأذهب الآن إلى هناك. I will go now to there. وأشتري العسل. اشترى يشتري اشتراء, purchase, and will purchase honey. حازم يدعو له شفاك الله, الشفاء يشفي شفاء, to cure. May Allah recover you. جزاك الله خيرا, جزا يجزي, جزاء reward. May Allah give you best reward. آمين. نحن والآن نتدرب على بعض التدريب, بعض التمارين إن شاء الله تعالى. الأول, التدريب الأول, ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. إذا كان أي جملة خطأ فيستخدم هذه العلامة, وإذا كان الجملة صحيحة يستخدم هذه العلامة, وإذا كان خطأ تستخدم هذه العلامة. وبعد ذلك نصحح. عامر مريض. من كان مريضا؟ كان عامر مريضا. قابل حازم الطبيب. كان عامر مريض. فمن يجيب؟ فمن يقابل؟ قابل
عامر الطبيب. شرب عامر العسل. صح. أعطى حازم عامرا العسل. لا، بل ذهب عامر إلى السوق لشراء العسل. العسل فيه شفاء للناس. التدريب الثاني: رتب الجمل التالية كما وردت في الحوار. يعني نحن نرتب كما قرأنا في الحوار. وسيذهب إلى السوق ليشتري العسل. ما كان هذه الجملة أولى. شعر عامر بآلام في بطنه ولم يتناول أي دواء. لم يقابل عامر الطبيب. سيذهب إلى السوق ليشتري العسل. شعر عامر بآلام في بطنه، كان أولا. ولم يتناول أي دواء. ولم يقابل عامر الطبيب، ثاني. ولم يتناول، ثالث. رابع. مفردات التدريب: صل بين المفرد وجمعه. ألم جمعه آلام. شيء جمعه أشياء. دواء جمعه أدوية. مرض جمعه أمراض. طبيب جمعه أطباء. املأ الفراغ بالكلمة المناسبة من الصندوق. بألم في رأسه. العسل من السوق. الله المريض. الدواء بعد الغداء. شعر بألم في رأسه. ماذا يستخدم؟ شعر بألم في رأسه. العسل من السوق. اشترى العسل. شفى الله المريض. تناول الدواء بعد الغداء. استمع ولاحظ الفرق بين الألف والهمزة. الهمزة صوت يقبل الحركات، بخلاف الألف التي تلزم السكون دائما ولا تقع في أول الكلمة. كما نحن نرى أخذ، هذا همزة ليس ألفا. أكل، أخذ، أكل، أحمد، أصدق، أخي. قراه، قرأه، كفاه، كفأه. ثار، ثأر، سال، سأل، جار، جأر، بدأ، بدأ، نبأ، نبأ، خبأ، خبأ، كلا، كلأ، كما، كمأ. ضع علامة صح بجانب الكلمة التي تسمعها ثم انطق الكلمتين. زار، زأر، الهمزة. شان، شأن. فار، فأر. لام، لأم. صبا، سبأ. سبا، سبأ. قرأ، قرأ. طرى، طرأ. ونحن نكمل إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.